صباح الخير البنات، صباح الانوار، صباحكم بربحكم، صباح الطاقة الايجابية. ان شاء الله البنات تكونوا بخير وبصحه جيدة. انا الحمد لله راني في نعمه. مرحبا بكم البنات في قناتي بنت ام بواقي الشاويه. البنات اللي داروا لي abonner ودخلوا عندي جدد ولا اللي اول مرة يشوفوا قناتي، نحب نقول لكم البنات ديروا فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ومرحبا بكم عندي. بديتكم البنات بالفيديو تاع اليوم شوية تغييرات في الكوزينة. درت لكم وصفه تقدروا ديروها في رمضان، بزاف بزاف سهلة. ثاني البنات واش شرينا كامل رمضان، راني البنات اي حاجة نبارطاجيها معاكم. ما تبخلوش عليا فقط البنات ب les j'aime تاعكم، ب les commentaires تاعكم اللي ديما تزيدوا تحفزوني. كيما ما تحفزونيش وما ديروليش j'aime، علاه مالا راني نتعب وندير لكم les vidéos ونخدم المونتاج ونهضر ونجيب لكم جديد. نحتاجكم اليوم البنات كامل في هذا la vidéo. تعرفوني اول حاجة برواحكم، تقولوا لي الولاية اللي راكم تتابعوني فيها، est-ce que راكم تستفادوا ولا لا لا، واش نحط لكم في les vidéos الجايين. يعني اليوم البنات نحتاجكم كامل في التعاليق، حتى اللي مش مالفين يعلقوا نحتاجكم اليوم لهنا البنات. كما راكم تشوفوا بديتكم صباحي بالكسرة الله الله اللي كي نديرها يما تدعي لي، يعني دعوة خير نهار كامل وهي تدعي لي. درت لهنا البنات الكسرة ودرتها لتحت ب papier cuisson وخبزتها البنات مليح كما راكم تشوفوا وطيبتها. كي حطيتها البنات حطيتها بهذاك بال papier cuisson، خفت تخر قلت يا ربي ما تشعلش اليوم النار في الكوزينة. ومن بعد البنات يعني طابت ما شاء الله، غير قلبتها البنات نحيت هذاك ال papier cuisson، ما تخليوهش يطول يعني بزاف، يبدا هكا يكحل ولا تخافوا يتحرق لكم ولا تشعل النار ولا لا قدر الله. وطابت لي البنات يعني ما شاء الله. وجيتكم البنات بالمقله تاعي خليتها قباله توسخت مليح حاشاكم هكا البنات باش ندير قدامكم كيفاه خرجت لي، يعني صوت وصوره. ما تقولوش لبنى راهي تخبي علينا كش ما دارت لها، والله يا البنات كلش راهو قدامكم. لهنا فقط واش درت لها، حطيتها فوق النار خليتها شوية حتى سخنت مليح. وكيما راكم تشوفوا لهنا البنات بليتها فقط بشوية تاع الماء، ما تكثروش الماء باش ما تبردش، كي تكون باردة راهي تجيكم شوية صعيبة للتحكان، يعني خليوها سخونة. ودرت لهنا البنات ايزيس يعني اللي تغسلوا به نتوما الماعن اللي متوفر عندكم. ودرت البنات هذاك الجافيل الرغوي اللي شريته البنات غير ب10,000، يعني مش حاجة كبيرة ولا راح تخسروا دراهمكم ولا يعني حاجة راخصه وتخرج لكم البنات. يعني دوك تشوفوا يعني قدامكم تشوفوا النتيجة. لهنا البنات واش درت لها، درت هذاك الجافيل الرغوي، درت ايزيس فقط، وخليت المقله تاعي يا البنات تقعد سخونة، ما تخليوهاش تبرد لكم وتكثروا لها الماء وتبرد. ولا كان البنات شفتوها بردت لكم عاودوا حطوها فوق النار تزيد تسخن شوية وعاودوا نفس الطريقة. ماشي البنات تخليو المقله تاعكم هذيك اللي تكون فيها 10 كيلو ولا تكون فيها الكحوليه بزاف وديروا هذه الوصفة وتقولوا لبنى راهي ما خرجت لناش وراهي تكذب علينا. يعني البنات لهنا كما راكم تشوفوا المقله تاعي غير هذيك الصفوريه تاع الزيت وتاع القليان وكلش. وشوفوا ثاني البنات هذاك الكحل اللي داير لي بالمقله راهو ماشي وسخ ولا كحوليه ولا راهي الصبيغه في المقله، يعني هكا شريتها انا. كي شريت المقله تاعي البنات كانت فيها هذيك الصبيغه جات دايرة بالمقله تاعي. وحكي يا مدام، يعني شمري على ذرعيك وحكي، ما تقولوش جبت معاها نص ساعة ولا ساعة وانا نحك فيها. والله يا البنات même pas 4 دقائق 5 دقائق كملتها، يعني surtout كي تكون هكا البنات سخونة. وراني قلت لكم البنات لا كان شتوها بردت لكم يعني والوسخ هذاك ما حبش يطير مليح، عاودوا حطوها فوق النار خليوها تسخن مليح وزيدوا حكوها. وشوفوا اني ماشي قاعدة ننظف فيها رمضان ولا انني وين المقله تاعي نشوف فيها بدات هذيك الصفوريه نغسلها مع الماعن. وساعات البنات نغسلها ديما مع الماعن، وين نغسل الماعن كنقليو فيها نجبدها directement نغسلها. وثاني البنات كي تشريو مقلة جديدة ماشي تقولوا المقالي تاعي يفسدوا ديما يتوسخوا، ديما البنات وين تغسلوا الماعن تاعكم اغسلوا المقله تاعكم هكا باش هذيك الاوساخ ما تتراكمش ومن بعد تجي صعيبة باش تنحيوها. راني قلت لكم ما تقولوش لبنى ما قالتلناش ولا. ديما البنات تغسلوها، ما تخليوش الوسخ هذاك بزاف يطول فيها ودير لكم ثاني هذيك الكحوليه وكلش. المهم البنات راكم شفتوا يعني كلش قدامكم، جات خرجت ما شاء الله. ودرت لهنا راني كسيت كوزينتي، راني نكسي في الكوزينة، نشري في الماعن، وخليت روحي كون غير شريت بيجاما روحي. وثاني البنات اللي عندها ما تبخلش روحها، ماشي تشري غير في الماعن وراكي تجري تجيبي في les services وتجري تجيبي في الغلافات هذوك تاع الكراسة ومنا وتنساي روحك. ديما جيبوا حاجة للدار وحاجه ليكم يا اختي، يا لو كان déodorant تاع 20,000 ولا 25,000، ما تفرطوش في رواحكم. كيما راكم تشوفوا البنات لهنا كنت خيطت هذا البنات، كيما راكم تشوفوا ال potager تاعي، نحيت كامل هذاك الازرق اللي كان ديما مقابلني في وجهي. شوفوا البنات كي ديروا هكا تغيير في الكوزينة ولا في الدار تجيكم واحد الراحة. لهنا البنات راني غسلت كامل هذوك الماعن، مسحت ال potager كيما راكم تشوفوا. لهنا البنات هذا اللي خيطته ال rideau تاع ال potager، خيطته يعني عند جارتنا خياطة تخيط ما شاء الله، ونعت لكم البنات حتى الخياطة تاعها يعني la finition وكلش. حنا ديما نخيطوا عندها، ربي ان شاء الله يعطيها صحتها. وثاني البنات كنت شريت هذه الشياحه تاع السلاطه، كانت عندي من قبل وتكسرت لي، وعاودت البنات شريت وحده ما كانتش عندي، شريتها البنات ب25,000، راهي كبيرة ما شاء الله. تعرفوا باللي رمضان لازم السلاطه، بابا لو كان ما يلقاش نهار هذاك السلاطه ما يفطرش. هكا البنات نغسل فيها سلاطه ونشيحها، نقدر حتى نشيحها ونخليها فيها. قلت لكم البنات شريتها ب25,000. وتعرفوا البنات حنايا النساء تلقينا في رمضان الايامات هذو كامل تلقاونا غير مع الماعن تجاراو، ومن بعد تبقى السمانه هذيك كي قريب رمضان تلقاونا مع ال supérette، مع القضيان، مع الفرامج، مع الفريك، مع كيما تعرفوا البنات اي كل وحده كيفاه تقضي، مع اللحم، مع دقصان، مع الفريز وكلش. ومن بعد السمانه الاولى تاع رمضان، 15 يوم الاولين تاع رمضان، تلقاونا نحطوا واحد الاطباق يعني jamais انا ساعات نحط الاطباق نقول هذه درتها انا، يعني يا اختي نخرجوا ام وليد اللي فينا. نديروا يا البنات واحد الاطباق jamais شافوهم دارنا. ومن بعد هذوك ال15 يوم الاخرين نبداو تاع كعبر ومد العور، نبداو مع الكاطوبات ونتجاراو، هاي خصني شيكولا، خصوني les caissettes. ومن بعد كي يبقاو هذوك شوية الايامات نتاع العيد نبقاو مع الكسيه، مع الجريان، ما جبدتش شعري، ما شريتش هذيك، ما شريتش صابو. ومن بعد تلقاونا النهار الصباح تاع العيد تلقاونا كامل راقدين، ما يشوف واحد شعرنا، ما يشوف واحد لبستنا، ما يشوف واحد الكاطو تاعنا. انا صاي راني صمت وراني في العيد. ان شاء الله البنات يدخل علينا فقط بالصحة والهنا، وكل واحد يدير يعني على حساب دراهمه، كل واحد يصرف على حساب مقدوره، وما تكلفوش رواحكم بزاف. وقولوا لي est-ce que كش ما شريتو طقم الصلاة، واش من ال couleur، واش ناويين تشريو هكا البنات. انا ثاني نهز عليكم شكون اللي شرات ثاني مصحف خاص بها تقرا به في رمضان، ما تبقاوش غير تجريو في الماعن وتجريو في الكوزينة ولا. انا راني ناوية ان شاء الله نشري طقم صلاة، المصحف راهو عندي دوك البنات. المرة الجاية ان شاء الله راني نبارطاجي معكم اي حاجة نشريها الرمضان. لهنا البنات يما شرات الفريك من عند وحده يعني جارتنا، قالت لها بابا اللي خدموا يعني خدموا باليد ورحاه، شرات البنات هكا 5 كيلو، راهم ماشي كامل البنات 5 كيلو تاعنا، يعني رانا راح نتقاسموا انا وخواتاتي المتزوجات. وهذاك البنات كيلو راني درته في هذاك ال porte-manger هكا باش في رمضان يسهل عليا الخدمة، يعني نجبد porte-manger ونخلي البنات sachet هكا كيلو زايد نخليه مخبي في الخزانة، كي نحتاج راني نجبد. والباقي البنات راهو تاع خواتاتي، ريحتهم يا البنات يعني ما شاء الله. راحت اليوم اليامس لحقت على 4 كيلو ولا 5 الاخرين، يعني لقاتهم تباعوا. وتعرفوا البنات باللي الفريك اللي مخدوم باليد وكلش راه يجي بزاف بزاف بنين، والشربه تاعو ثانية البنات تجي ما شاء الله. مازال البنات ما جربناهش يعني الفريك هذا، ان شاء الله البنات كي نجرب الفريك ولا راني نزيد نبارطاجي معاكم. وفي رمضان ثاني نزيد نعتلكم كيفاه نديروا الشربه تاعنا واش نديروا فيها، يعني البنات يعني ان شاء الله راح نفيدكم بزاف حوايج. نتوما فقط البنات ما تبخلوش عليا بال partage وب les j'aime، وانا ثاني البنات راني ما نبخل عليكم بحتى حاجة. ثاني البنات راح نشارك معاكم هذه الوصفة اللي تقدروا ديروها البنات في رمضان، بزاف بزاف بنينه. درتها البارح يا البنات، يعني ما قدرتش نصور لكم الطبق كي صورت وكلش، غير شموا ريحه الشوا وصلاو المغرب لقيتهم كامل قاعدين فوق الطابله ويستناو فيا. لهنا البنات كان عندي سكالوب رحيته مع حبه تاع بصله مع ربع فصوص تاع ثوم، ودرت له البنات التوابل تاع الدجاج، فلفل اسود والكمون، ودرت له شوية فلفل حمار، فلفل احمر هذاك البنات. وثاني درت له خبز محمص ومرحي شوية، والدبشه البنات والملح ما نساوش، وعصره قارص. وكما راكم تشوفوا البنات درت له، عفوا راني زدت البنات درت فيه حبه تاع البيض، خلطته مليح وخليته في هذاك التوابل نزل شوية. ومن بعد درتو البنات في هذو تاع الشوا، ما تقولوش لبنى درك يطير ولا غير البنات تحطوه يدخل له شوية تاع الطياب. دوك تشوفوا البنات كيفاه نطيبوا، يجي يا البنات ما شاء الله. لهنا البنات راح نرافقوا مع la purée هكا باش يعني الشوا يكفي وناكلوا به la purée. لهنا البنات البطاطا راني طيبتها، طابت مليح، درت لها الزبدة والفرماج كما راكم تشوفوا، وراني البنات نرحي بيها بهذا يرحي البنات، تجي la purée تاعو بزاف بزاف بنينه. درت البنات شوية، درت فقط الملح والزبده والفرماج، ونزيد البنات هنا زدت شوية تاع الحليب، وراني نكمل نخلطها البنات باش يتخلط كلش مع بعضها. عفوا البنات لهنا الحليب تحبوها، لا كان تحبوها سايحه بزاف زيدوا الحليب بزاف، لا كان تحبوها شوية هكا ناشفة ما تزيدوش الحليب بزاف. ونحطها البنات فوق النار ونزيد نخليها نزيد غير الحليب هذيك طيب شوية، ونطفي عليها ونقدمها البنات مع هذا الشوا. كاين اللي يقول كباب، كل واحد كيفاه يقول له. لهنا البنات جبت ال plat تاعي اللي نديرو فيه شخشوخه ولا، خليته قويت له شوية، ومن بعد نقصت عليه كامل كي سخن. راني ما درتش لهنا البنات الزيت، راني درت الزبدة، وكما راكم تشوفوا البنات راني نطيب فيهم. علاه البنات درت الزبدة؟ الزبدة دير فيهم يا البنات واحد الطعمه ما شاء الله خير من الزيت. درت لهنا هكا تشوفوا البنات درت الزبدة كما راكم تشوفوا، وراني نطيب فيهم. ما تقويوش البنات بزاف في النار باش ما دقيقة ما يطيبوا لكمش من الفوق والداخل يقعدوا لكم نيين، يعني زيدوا في النار يسخن الطاجين ومن بعد نقصوا كامل. ما صورت لكمش لهنا البنات مع la purée وكلش، كانوا جاو دارنا. ان شاء الله البنات الفيديو تاع اليوم يكون ان شاء الله تكونوا البنات استفدتوا منه. ما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires. سلام.